السلام عليكم أصدقائي، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير. مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناتكم انبوكسين صحراء، القناة التي أقوم من خلالها بعمل مراجعة لمجموعة من المنتوجات الغريبة والتقنية وكذلك الهواتف الذكية. أما اليوم سنقوم بخوض تجربة القيادة أو محاكي القيادة مع هذا المنتوج كما تشاهدون من شركة لوتيجيك جي 27. سنقوم بعمل له انبوكسين ونشاهد ماذا يأتي. إذا أصدقائي، بعدما انتهينا من تصنيف الجهاز على المكتب، الآن سوف نقوم بتجربة لعبتين على هذا الجهاز. الأولى هي نيد فور سبيد، والثانية فهي درايفر سكول. الأولى خاصة بالسرعة والسباقات، والثانية فهي لتعليم القيادة ومحاكاة السيارة. إذا نقوم بتجربة هذه اللعبتين ونبدأ مباشرة بعد هذا الفيديو القصير.
هذه الجهاز على لعبتين نيد فور سبيد ودرايف فور سكول. كما شاهدتم التجربة كانت رائعة جدا، والجهاز حقيقة هو رائع ومحاكي للسيارة بنسبة 90% إلى 100%، بحيث أن الاهتزازات التي تمر بها السيارة في الطريق تشعر بها أنت في الجهاز. هذا ما كان لدينا اليوم. أرجو أن تكون هذه الحلقة قد أعجبتكم. لمن يريد شراء هذا الجهاز أصدقائي سوف أضع لكم رابط أسفل الفيديو على موقع علي بابا، تقريبا بثمن $500، ما بين $300 إلى $500. سأحاول أصدقائي أن أبحث لكم عن أرخص منتوج من بين هذه المنتوجات التي المحاكية للسيارات وأضع لكم في الوصف. إذا أصدقائي لا تنسى بالضغط على زر لايك إذا أعجبتك هذه الحلقة، وأيضا مشاركتنا بأي منتوج تريد أن نقوم أنا عليه مراجعة إنبوكسين في القناة. كل ما عليك فعله هو أن تكتبه في التعليقات. إذا نراكم في الحلقة القادمة إن شاء الله.